بالنسبة لأرضنا اللي بكعب مجد الشمس، أرض مقالع الصخر تبعنا اللي كان معنا ملكية فيها، جميل ربيح باسمه الكبير تنازل عنا لشباب مجد الشمس بعد الجمهور الغفير اللي كانون والتجمع اللي كانون، تنازل عنا بي لشباب مجد الشمس، وبشرط انه كل انسان كان معه ملكية ارض او استحوذ على ارض او اخذ اكثر ما بيستحق من الارض بترجع ملكيتها لوقف ميدان الشمس. اذا وقف ميدان الشمس ما مشيش على كل الناس وكان في تفرقه على ناس وعلى ناس لا، في ناس كسر 180 دلم و200 دلم وبدها تزيح الحد كيف بدها شرق وبدها تزيح الحد كيف بدها غرب. المشروع اذا مشي على كل الناس، نحن كل ارضنا 38 دلم اللي معنا ملكيه فيهم تحت شباب ميدان الشمس وتحت مشروع شباب ميدان الشمس. ونحن شو بيطلع كل فرد بميدان الشمس بيطلع علينا، نحن اخذنا 9 محاضر عمار النا، واذا بدنا لاولادنا نحن بنسجل وندفع كل شباب مثل كل شباب ميدان الشمس. الملاحظة الأخيرة هي بالنسبة لنا مني ومن بيي، إذا المشروع مشي على كل شباب ميدان الشمس وعلى كل وقف ميدان الشمس وكانت الملكية تحت تصرف وقف ميدان الشمس وتحت شباب ميدان الشمس، نحن عندنا تنازل تام عن الأرض، إذا لا بترجع ملكية الأرض لجميل ربيح كما كانت في السابق. شكرا كثير لكم. Thank you, Muhammad. اللي جاب الدين يا شباب، خلينا خليكم لوين عند النظام لوين كنا طلعنا في العرب كانوا يبيروها المرة ايوه شرق العمود على الخلي هديك الخلي هديك. اما كيف كنا نروح على مقالع والمناجم على سوريا كل سنه نجدد الرأس، نحن وهني كل سنه بدك تجدد المقالع والمناجم. ارض هذه بيت سبع يوصل حداد، ونحن ونايف محمد صالح كنا ناخذ نجيب رخصه من المقالع والمناجم رخصه من المقالع والمناجم يعني على قبل الاحتلال. ايه اعذار سريه، وكل سنه نجددها، كل واحد له منطقه. يعني هي الارض مش مملوكه لحدا، هي الارض لمجد الشمس، واللي كان عنده مقلع كان ياخذ رخصه لمقلع. من الدولي ايه ناخذ رخصه من الدولي. رخصه مفتوحه على طول؟ لا لسنه بس كل سنه نجدد. يعني بتملكوش الارض؟ لا لسنه كل سنه بنستاجرها من السبع ويوسف حديد كانوا مشتركين. هي المحمود صالح، نايف محمود صالح كان له وين فوق وين بن صالح محمود عمار لورا. نحن وين احسن التتين المقلعه تبعه هيد المسخ تبعه وهذيك مكسرتنا بعد المكسره لليوم موجود يونيك موجود. ايه بس ما ملكتش شيء؟ لا نحن ما ملكناش شيء. قنبور يعني قنبور حطك على سطح الدين. سن نجيبها اجوا غرب في ارض بيت خطار يعني لسه سنتين يعني بالضبط عم الصلاحين